آیت نمبر 105 صفحہ 556 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسع للعادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن آياتي لما آياتنا تتلى عليكم تلستلش البتاسو فكنتم بها فاستاسو باهغا تكذبون دروغرل قالوا ديبواي ربنا إذا مغربا غلبت علينا غالب شواب منغباندي شقوتنا بدبخت زمنغا وكنا قوما ضالين أو منجو بلاري خلقوا ربنا إذا مغربا أخرجنا منها منغو أباسل دينا فإن عدنا يكشري من دبار وقلو فإنا ظالمون دمونغ باسالمان يو قال وفرمي الله تعالى اخسأوا فيها لرشيهم ديك بيي ولا تكلمون أو ما سر خبر مكوي إنه كان فريقا بشكا واي ودلا من عبادي فما دبندقاننا يقولون جويل بهغي ربنا آمنا ليس مغربا من إيمان رولو فاغفر لنا فاسكب خمونغا وارحمنا أو رحمك فمونغا وأنت خير الراحمين أو تطولنا خرحم كونكي فاتخذتموهم نقول باتا سدا غيسرا سخريا دوكي حتى أنسوكم ترديشي ديهير كتاسنا ذكري نما يادا وكنتم أويتاسو منهم تضحكون أي بوري مخندا كولا إني جزيتهم زبابت لوركم ديتا اليوم ننرس بما صبروا لديد صبر دوجنا أنهم هم الفائزون جبي شكاهم ديبا مراددي قال بفرمي الله تعالى كم لبستم في الأرض تاسو سمر جوانتير کو پسمکاکی عدد السنين فشمار دكالونو قالوا ديبواي لبسنا يوما
فاتشمون يورس أو بعض يوم ياسه سدورزي فاسأل العادين فتقوس كيد شمار كون كنا قال وفرمي الله تعالى إن لبستم نوي باتشوي تاسو إلا قليلا مگر لغمدا لو أنكم كنتم كاشتا سوي تعلمون جپويدي أفحسبتم آياتا سخيال كوي أنما خلقناكم جبشكاتا سمفيدا كي عبسا بكارا وأنكم أو جتاسبا إلينا لا ترجعون ممتنوا فسكول شيء فتعالى الله فاشتير أجد الله باك الملك الحق بادشاه حقيقي لا إله نشتاب المعبود إلا هو سوى غنا رب العرش مالك تعرشته الكريم قدر من ومن يدعو أو سوق جبلي مع الله لا الله سرى إلهنا خرى والمعبود لا برهان له به نشتا دليل ستسرف دي فإنما حسابه بشكا حساب ددا عند ربه لدى سردي إنه لا يفلح الكافرون جبشكا نكام يبيه كافران وقل أو توفر مايا رب اغفر إذا ما ربا ما أبخي وارحم ورحمك وأنت أو تا خير الراحمين دولنا خير رحم كونك